السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أحبتي من جديد في هذا الفيديو، والذي وبحول الله سأشارك فيه معكم وصفة قيمة ورائعة جدا لتقوية المناعة، لعلاج السعال، آلام الحنجرة، آلام الرأس، ضيق التنفس، آلام الصدر، والعياء الشديد والحمى. الوصفة مجربة 100% وفعاليتها رائعة جدا. النتيجة تظهر في غضون يومين. لذا أحبتي، من لديه مريض أو كنتم تعرفون أحدا بهذه الأعراض فأرجوكم شاركوا معه هذه الوصفة، ولكم الأجر والثواب. فكما تعلمون، العودة للطبيعة هو اتجاه بات الإقبال عليه يزداد في السنوات الأخيرة، مما أدى إلى توجه الجمهور العام للبحث عن العلاج والأدوية الطبيعية. وهذه الوصفة التي تندرج ضمن سلسلة المشروبات التي ترفع المناعة تتكون فقط من 4 أشياء: الزعتر، الكركدي، العسل الأصلي، ثم الماء الساخن. فكما تعلمون، العسل هو مادة معروفة منذ القدم بفوائده الكثيرة، فهو غذاء يحتوي على العديد من المكونات الصحية للجسم، فهو يزود الجسم بالطاقة، يحارب الجراثيم والميكروبات، يخفض مستوى الدهون، يحافظ على صحة الجهاز الهضمي، يحافظ على صحة الفم والأسنان، يعالج السعال ويعالج الحروق والجروح. إضافة إلى ذلك، ففوائد الزعتر كثيرة جدا، فهو مضاد حيوي طبيعي، كما أن له القدرة على علاج أمراض الجهاز التنفسي والتي تشمل تلك الناتجة عن الفيروس، وكذلك السعال الرطب والربو والتهاب الشعب الهوائية، تخفيف الانسداد، علاج مشاكل الجهاز الهضمي، مكافحة الأمراض السرطانية، تخفيف آلام الرأس، الغثيان، آلام الأذن، التهاب اللثة، وآلام الحنجرة. ولتحضير هذه الوصفة الرائعة جدا يكفي فقط وضع القليل من زهور الكركدي في كأس، ثم نضيف إليها القليل كذلك من الزعتر، ثم الماء المغلي. بعد ذلك نحلي بالعسل الأصلي إن وجد، ثم نتركها لتدفأ قليلا. وهكذا أحبتي يمكنكم أخذ كأس دافئ يوميا كل مساء، وبالشفاء العاجل للجميع. الشراب أو الشاي عرف في الطب التقليدي منذ القدم بسبب فوائده العديدة التي أثبتت نجاحها على العديد من الحالات الطبية. كذلك أيضا فالكركدي الموجود في الوصفة يعد مضادا طبيعيا للالتهابات وأمراض البرد والإنفلونزا والسعال، حيث أنه غني بالفيتامين سي، وهو أشهر مضاد للأكسدة. كما يلعب هذا الفيتامين دورا مهما في امتصاص الحديد، كما أن الكركدي له دور كبير في الحفاظ على صحة الكبد وإزالة السموم. كذلك هو خافض لضغط الدم والسيطرة عليه دون أي آثار جانبية. إلى جانب ذلك، فالكركدي مصدر مهم للعديد من مضادات الأكسدة القوية، تقليل الكوليسترول، والتقليل من أعراض سن اليأس، تقليل الوزن، والوقاية من الالتهابات البكتيرية. وكما ترون، نقوم بخلط جميع العناصر جيدا، ثم نتركها لتنقع مدة لا بأس بها. بعد ذلك نقوم بتصفية الخليط لنحصل على هذا المشروب الرائع جدا، ذو الرائحة الزكية والعطرة أيضا، والأكيد الذي سيفيدكم خصوصا في رفع المناعة في ظل هذه الظروف التي نعيشها حاليا. وفي الأخير أحبتي، لا تنسوا الالتزام بالاحتياطات لتفادي الوقوع في أي مشكل. دمتم في رعاية الله. إلى موضوع آخر إن شاء الله، ولا تنسوا دعمي والاشتراك في القناة. شكرا لكم.